كيكة ال berries بالجبن. اذا تريدون تدلعون نفسكم سووا هاي الكيكة وادعولي لان ما ينشبع منها. بكاسة خليت شوية شكر وبرشت عليه ليمونة وبرتقالة، فركتهم بالشكر حتى اطلع الروائح الطيبة. وراها ضفت البيض، الفانيلا، baking powder والعسل، خليت الزبد وخفقتهم. درت الحليب والطحين بالتدريج لحد ما صار قوامها متجانس. كاسة خليت توت وخاشوقة طحين، خلطتهم ودرتهم الخليط الكيك. لطبقة الجبن خليت جبن كريمي، بيضة، عسل وشوية نشا، خبطتهم لحد ما صار قوامه كريمي ومتجانس. قالب مدهون صبيت خليط الكيك وخليت له باقي ال berries وضفت وياه خليط الجبن. دخلتها الفرن واخذت تقريبا من 45 إلى 50 دقيقة على درجة حرارة 350 فهرنهايت، وبس بالعافية.